يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا مليك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا محيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خليق يا بريء يا مساور يا غفر يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قبيد يا بسيط يا خفيض يا رفيع يا معيز يا مذهل يا سميع يا بصير يا عكام يا قوي يا لطيف يا خبير يا حميد يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مذهل يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا وسيع يا حكيم يا ودود يا مكين يا بعيد يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متن يا ولي يا حميد يا محسي يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد